السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا صباح الفل، يا صباح النور، يا صباح كل حاجة جميلة حلوة على عيونكم. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا هنا طالعة بقى ايه عندي الكتاكيت والبط الصغير اهو، بسم الله ما شاء الله. كانوا عطشانين جدا جدا، يعني حطينا لهم شوية مية، عايزة انضف لهم بقى، انضف لهم المكان ونعمل لهم النهارده كمان ايه وصفة تانية النهارده ان شاء الله بإذن الله. وهكنس لهم بس الاول واظبط لهم المكان. اهم حاجه النظافه، طول ما احنا بننظف ان شاء الله باذن الله هيبقوا زي العسل كده ان شاء الله باذن الله. مش يا حبيبي؟ فانا ايه طالعه دلوقتي انضف واعمل لهم روتين كده في عند الطيور كده، اخليهم كده ما شاء الله ونرش لهم المكان عشان ربنا ايه يسهل لهم الحال يا رب. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم زد وبارك يا رب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بصوا نكنس لهم بقى ونضف لهم وارش وانضف واحط لهم ونشوف هنحط لهم نعمل لهم وصفات ايه النهارده. نعمل لهم وصفه حلوه ان شاء الله باذن الله تخليهم كده تقويهم يبقوا زي العسل. ماشي يا حبايبي؟ يلا يا حبايبي. كنست ونضفت لهم وخليت لهم المكان زي الفل اهو، وكنست للكبار. اهم حاجه النظافه. شفت الحته نضيفه وزي الفل ازاي اهو؟ ماشي. كنست لهم وخليتهم زي العسل زي ما انتم شايفين كده، حطيتهم نضيفه. شفتوا ازاي اهو؟ بصوا بقى هعمل لهم ايه. الميه اهي احط لهم الليمون زي ما اتفقنا كده، كل يوم نحط لهم ليمون على الميه. حلو قوي الليمون على الميه، حلو جدا. بصوا الليمون حلو، مطهر مطهر معوي، مطهر لكل حاجة، خليهم كده زي العسل. ماشي زي ما انتوا شايفين كده. ماشي كده الليمون كده، خليهم كده ما شاء الله. انا مربيه الكبار زي كده، كل يوم احط لهم ليمون على الميه واحط لهم بقى وصفات على العلف، كل يوم وصفه كده جديده ما شاء الله. ولا نعوز ان احنا نجيب من اللي هو الصيدليه البيطريه ولا اي حاجه خالص. الوصفات الطبيعيه ديت احنا الليمون حلو قوي، احنا بنستفاد منه ما شاء الله. لو عندنا برد، لو عندنا اي حاجه بنشرب الليمون. يعني كل حاجه وصفات طبيعيه جميله، يعني بنستعملها فين في احنا نفسنا. ماشي خلاص. هحط له بقى الليمون ده على ايه، على الميه كده زي ما انتم شايفين وخلاص. ماشي. وهنشوف بقى هنحط على الاكل ايه. بصوا بقى يا حبايبي ايه ديت خميره نحطها مع النشا. بصوا دي خميره فوريه. ماشي. وادي 2 كيلو علف اهو. ماشي. احطهم كده. الخميره دي جميله بتنظف بطنهم لو فيهم لا قدر الله لو في اي حاجه. الحمد لله ما فيهمش اي حاجه، بس لو في اي حاجه عندهم ديدان اي حاجه ما شاء الله بتنظف بطنهم جدا جدا. وكمان هحط ايه، كنت جايبه معلقه احط فين، عارفين النشا اهي المعلقه دي النشا. يبقى انا حطيت هنا، حطيت خميره الفوريه وهحط كمان نشا. ماشي اهو. بصوا النشا ده حلو جدا جدا لو لا قدر الله في اسهال في اي حاجه. الحمد لله ما فيهمش اي حاجه، بس احنا بنعمل ايه، بنعمل وقايه ليهم، وقايه لايه، الحمد لله ما فيش اي حاجه، بس احنا بنعمل لهم حاجات اهو. حطينا بقى ايه الخميره جميله جدا جدا ونشا وكل الحاجه ديت هنقلبهم جامد كده. ماشي. ونحط لهم بقى الاكل وخلاص. ودي كانت وصفتنا النهارده، وصفه جميله وحلوه ومجربه. انا مربيه الفراخ الكبيره اللي عندي دي بسم الله ما شاء الله على كل الوصفات دي. كل يوم كنت اعمل لهم وصفه حلوه كل يوم، يعني بصوا اعمل لهم كل يوم وصفات جميله ان شاء الله باذن الله. نعمل ما شاء الله لدول نفس الحكايه كده، وربنا ايه يزيد ويبارك يا رب. لازم تراعي الحاجه وتراعيها وتعانيها، لكن احنا لو سيبناهم كده لا ما ينفعش. ولا نجيب لهم حاجات من الصيدليه اللي هي البيطريه ولا اي حاجه خالص اهو. شفتوا حاجه جميله بسم الله ما شاء الله. كل يوم نعمل لهم وصفه حلوه، وصفه جديده ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله ربنا ايه
يزيد ويبارك يا رب. بتساعد بقى معاهم في الاوزان بتاعتهم، بتخليهم ما شاء الله يكبروا بسرعه كده ويفوروا ما شاء الله، وبحاجه جميله جدا. خلاص يا حبايبي، يلا بقى كده، وانا نضفت لهم وكرست لهم، كرست اللي بره والحمد لله زي العسل اهم. ماشي، يلا وهوريكم كنست هنا للفراخ اللي هي الكبيره كمان. نضفت المكان كله. اهم حاجه النظافه، النظافه ثم النظافه. ماشي، لما تنضفي لهم بسم الله ما شاء الله تلاقي الحاجه ايه قدامك زي العسل، بتكبر يوم عن يوم كده. لكن لو سبناهم كده موسخين ووحشين وبسم الله ما شاء الله الواحد بقى ايه تقرفي منهم اصلا. لكن اهم حاجه ننضفهم بسم الله ما شاء الله. اللهم زد ويبارك يا رب، تبارك الله. من بصوا عدو حلوين هم ما شاء الله. بان الديك بقى من الفرخه، بصوا اهو باين عمل عاد عندهم عنقود، شكله جميل ازاي اهو ما شاء الله. اهو بيوصوا انا رمي لهم عيش كده، بقطع عيش للفراخ الكبيره ورمي لهم كده حبه صغيره، واخد اللقمه وعمال يجروا ايه اخوه يجري وراه. شفتوا؟ اهم حاجه العلف يا حبايبي. العلف ده ما شاء الله حلو قوي. العلف اللي هو ايه علف الايمان تركيز 23 لغايه لما يتموا بتاع شهر كده. هغير لهم بقى، اجيب لهم اللي ايه لما يجمدوا شويه كده هجيب لهم بقى العلف اللي هو ايه الكبير ده. ماشي اهو زي ما انتم شايفين كده بسم الله تبارك الله زي العسل اهو. هنحط لهم بقى العلف في العلافات بتاعتهم وخلاص. ماشي، بسم الله ما شاء الله. حطينا لهم بقى العلف اهو، العلف اهو بصوا بسم الله ما شاء الله تبارك الله اهو. يعني ايه جعانين اهو ومقدمين عليهم، لازم نجوعهم، مش لازم الاكل يدانهم قدامهم على طول. كل ما يجوع يقوم ما شاء الله يهجموا على الاكل زي ما انتم شايفين كده اهو. بسم الله ما شاء الله اهو. اللهم زد وبارك يا رب اهو. شوفوا النظافه اهو حبايبي. بصوا اهم حاجه النظافه ليهم. تبص تلاقيهم ما شاء الله يرعرعوا معاكم كده ويبقوا ما شاء الله فايقين وزي العسل بسم الله ما شاء الله. ونعمل لهم الوصفات اللي هي الطبيعيه اهم حاجه حلوه جدا. كل شويه نعمل كل كده شويه نعمل لهم ايه وصفات جديده ان شاء الله باذن الله. وصفات كمان تخليهم ايه ياكلوا كده ويحبوا الاكل ما شاء الله، تفتح نفسهم على الاكل زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك يا رب. هتبصوا تلاقيهم ما شاء الله حاجه جميله جدا. ربنا يا رب يصلح الحال لنا وللجميع. والفيديو ده تحفيز لكل البنات وكل الستات حاجه جميله في البيت وحاجه وخير في بيتنا والحمد لله. وتنشطوا زي ما انتم شايفين كده. اللهم زد وبارك يا رب. ونلاقي حاجتنا في بيتنا ما شاء الله. كل حاجتنا دي من بيتنا الحمد لله. بصوا بعد التعب بتلاقي راحه ان شاء الله باذن الله. بدل ما كنا بنروح نشتري الفراخ ومش عارفه لا احنا ما شاء الله ربنا بيبارك. والفراخ بتطلع كتاكيت زي ما انتم شايفين كده. البطه بتطلع البط ما شاء الله حاجه من بيتنا كده. كل مدى كل ما بيه بتزيدي بقى ما شاء الله يعني. لكن احنا لو قعدنا وكسلنا وقلنا ايه الكسل ده مش في حاجه، ملوش اي اهميه. اهم حاجه النشاط والحركه، هي ديت بتخليكي بسم الله ما شاء الله ما شاء الله بيتك يبقى مليان بالخير. شفتوا ما شاء الله. لكن لو قعدنا بقى وكسلنا ما احناش لاقيين حاجه. لا ولا بحب اشتري حاجه من بره خالص. انا ما بحبش اشتري طيور من بره، اشتريها كده اللي هي بط ولا فراخ اللي هم البلدي ولا ما اعرفش اكلها اصلا. ليه؟ لان انا مش اللي ربيتها. لكن احنا لما نكون مربيين في بيتنا وعارفين احنا بناكلهم ايه وبنشربهم ايه وبحاجه نظيفه وحاجه طعمها حلو ونضيف والاكل كده. يعني حته اللحمه بتبقى جميله ما شاء الله. لكن تروحي تجيبها من بره ما تعرفش هم مأكلينها ايه. بصوا بسم الله ما شاء الله بيضربوا في بعض ازاي. يا سلام ديوك دول بصوا بيعملوا ازاي واقفين لبعضهم ما شاء الله. اللهم زد وبارك يا رب. خلاص يا حبيبي يلا بقى. عايزه بقى تعملوا لايكات حلوه كده وتشجعونا نعمل وصفات جميله ليهم كده ما شاء الله. ماشي يا حبايبي ما تنسوناش. انا دايما على طول والله على طول اعمل لكم لايكات على طول. لكن انا مش عارفه لايكات بسيطه جدا عندي ومفيش مشاهدات مفيش تعليقات. يا حبايبي احنا هنكبر بيكم ان شاء الله باذن الله وكلنا هنكبر مع بعض. والقنوات الكبيره مش هتدخل لنا اصلا ولا هتشجعنا. احنا اللي نشجع نفسنا بنفسنا. احنا اللي الناس للناس وجبر الخواطر على الله. ماشي يا حبايبي.